السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم جايكم بشرح هواية مهم كلهن. البعض ما يعني ما منتبهين هاي الشغلة. الموقع على الفايبر، تروح البرنامج الفايبر، تدخل عليه، تروح على الاعدادات، تدخل على الاعدادات، تدخل على الوسائط. انت راح تلقى عندك هاي تنزيل تلقائي للصور على 3G، تلقاها مفعلة. ايش راح تسوي؟ راح تلغي التفعيل مالها، لان بمجرد اتصالك على شبكة 3G راح تنزل عندك الصور تلقائية على الموقع، لان ال 3G حاليا متوفرة بالعراق. وهذا يعني لازم تنتبهوا له لان كلش مهم. شكرا على متابعتكم، كان معكم اخوكم علي رعد، لا تنسون اللايك والاشتراك. شكرا لكم.